السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اليوم في هذا الفيديو هذا غادي نلوح لكم فيديوهاتي القدام. منين قلت لكم فيديوهاتي القدام، يعني فيديوهاتي اللي كنت كنلوح في التيك توك في 2021 فاش كنت صغير. اليوم بدا في هذا الفيديو غادي تفرشخوا ليا بالضحك وتقدروا تكرهوني ولا تعيبوا عليا. المهم بعدا ديروا بحال ما شفتوا والو. المهم دوك الفيديوهات كنت بدلت ال concept، كنت انا في كعارفين داكشي تاع عقلية الصور، داك ال concept ديالهم بوحدهم، وفي هذا ال concept هذا concept ديالي بوحدي. المهم دابا غادي تشوفوا الفيديوهات ديالي وغادي تلاحظوا الفرق، وديك الساعة تشوفوا شنو بان لكم. المهم غادي نبداو بالفيديو الاول. مستعدين ولا ما مستعدينش؟ لا مستعدين قولوا عليا. يلا دابا غادي نبداو بالفيديو الاول. No, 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 no. This is Morocco, baby. سير الله. المهم بعدا هذا راه ماشي انا، هاد خونا اللي قاعد كيشطح بحال هكا وكيفيفري راه ماشي انا، صافي غير خواو راسكم. لا لا، كنضحك معكم. هذا راه انا فاش كنت صغير قبل 5 سنين، انا فاش كانت عندي 17 عام، انا كنت يلاه حليت compte تيك توك وكنت فهمتيني، بدات كتجيني الرعشه شوية وكنشطح معاهم وكذا، فهمتيني. المهم عرفتكم غادي تضحكوا عليا في هذا الفيديو هذا اللي شفتو، ولكن مازال غادي تشوفوا هذا الفيديو الثاني كفاس من هذا. المهم انا غادي نوري لكم الفيديو الثاني وديك الساعة تشوفوا. قاعدين نضرب معاك، عافاك عافاك، قاعدين نضرب معاك. والله ما عندي بالله. والله ما عندي، عافاك، قاعدين نضرب، مشيت شري ثاني بالله، عافاك، قاعدين نضرب نضرب، اضرب اضرب، والله لا مشيت بالله، اضرب اضرب والله. ايوا الاخوان، كي جاكم هاد الفيديوهات هادو؟ عرفتهم انا فيديوهات حالتهم حاله، ولكن بعدا ضحكتكم شويه. عجبكم داك الفيديو حتى ما عجبكمش؟ المهم الا عجبكم بحال هاد الفيديوهات هادو كتبوا لي في التعليق بغيتو part 2 باش ندير لكم، حيت عندي ديكس تاع الفيديوهات في هاد الشيء، راه ما تشوفوا راه ما تضحكوا. المهم تهلاو ليا في راسكم. لا كما قلت لكم، انا بغيتو هاد الفيديو بحال هاد الفيديوهات هادو التيك توك المشوهين اللي خاص بيا انا، كتبوا لي التعليق بغينا part 2. يلا تهلاو ليا في راسكم.